السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ انا جيت لفاس عند واحد الناس اصدقاء دياولي، جيت عندهم ايوا خرجونا نتساراو شوية، ايوا جابونا لدار الدباغ. عرفتي غزال واحد دار الدباغ فنه، فيها دوك الجلد كيتصايب، كيديروا منه السيكان، كيديروا منه هذا جواكط، اي حاجة، سيكان صغار، سيكان كبار، سيكان بالهزان، الصبابط، الصنادل، اي حاجة كتصايب بيه. هادو جينا لدوك الحواض دايرينهم في اللوان كيصبغوا. هانتوما انا غنبين لكم مزيان، غتشوفوا اللوان، ها الحمار، ها الصفار، ها الزراق، اللوان كاملين كاينين في دوك الحواض. مع الصراحة مرة اخرى غادي نرجع ان شاء الله يا ربي، وغيكون معايا السيد وغادي نصور مزيان. دابا راهي شديت لكم لقطات، غنرجع معاه وغيقول لي شنو كيف كيدوز المراحل ديال الجلد، المراحل اللي كيديروا باش هو اصلا داك السيد اللي مشيت عنده كيكون بعض المرات خدام هنايا وعارف كي كيديروا الجلد، حتى كيوصل للصباط، كيوصل للجاكيطات، كيوصل كي كيديروا له في الاول. ها هو الجلد هنا منشور، داز عدة مراحل ومنشور. هانتوما هما هو الحوض، احواض غنقول لكم. المهم الحوض فيها الصفر، ها الاحمر، ها الخضر، المهم جميع الالوان هما منشورين. هادو هنايا كيبسوا. مع الصراحة زوين هادشي. ها هو السيد كيغسل الجلد، شفتو ديال كرة ديال البقر، داك الجلد حيت كبارين، كاينين ديال الحواله، كاينين عاوتاني الكبارين ديال البقر، عجل عجله. مع الصراحة زوين هادشي. المدينة كتبان من هنايا، من دار الدباغ، غادي دار الدباغ في فاس. تحية لفواسه وتحية ناس فاس. هادو جلد واش النمار ولا ما نعرف، المهم شفتهم وانا نصورهم. حنا غاديين في المدينة كنتساراو شوية. ها هو السي دريس، تحية لسي دريس، ها هي مرتو، تحية لمرتو، تحية لسي دريس. راه ما كنصورلكمش مزيان حيت كيدوز شي حد كنهز الكاميرا، كنبغيش نشد معايا عباد الله. ايوا تحية للناس. ها هي بنتي فين غادا، والسي دريس هو ومرتو، تحية ليه من هاد المنبر. ها هو النحاس، هما دوك الطويجنات غريرفات ولا طويجنات شحال غزالين تبارك الله. والبرارد هادو دبيلجات وخويتمات، هادو دبيلجات وخويتمات ديال النحاس، هادو طنيجرات، هادو كسكاس والبرمه، هادشي راه صحي، كاسرونات، هادو بريردات، طويجنات. الصراحة داكشي فن. عجبوني الغرارف ديال الماء، عجبوني هاد الطاجين كنهزو فنين. ما الصراحة داكشي زوين، خصو على الفلوس، اللي ما عنده فلوس كلامه مسوس. شفتو الغرارف، هذا فن هاد الغرارف، هادي بريمه غزاله. شوف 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 داكشي ديال التراث، تراث المغرب غزال يا سلام. شوف هاد الحيوانات بالنحاس، البرارد، شوف تبارك الله التريات كي دايرين، داكشي زوين الصراحة، الصراحة داكشي زوين. كيكون دايز محدايا شي حد كيمن مني مع الطريق عامرة وسميتو، هما دوك الغرارف فنين. هادو هما اللي بغيت نشري، 1200 كيديرو هادو غزالين، 1200. تما في فاس، ولكن شي بلايص اخرين يكونوا غاليين. شوف هاد الديكورات شحال زوينين. ايوا تحية للناس فاس. هذا مولاي ادريس الاكبر ديال فاس. دخلت وصورت شوية شوفوا صافي. تحية للناس فاس، وتحية للناس مكناس، وتحية لجميع المدن، جميع المدن تحية ليهم، كيفاس كي مكناس كيف المدن الاخرين. ايوا هذا مولاي ادريس ديال فاس، هاديك الصومعة اللي فيه، وهذا ديك الساحة اللي هنا. وما تنسونيش من اللي ما مابونيش معايا تابونا معايا، ودير لنا j'aime، ديروا شي commentaire يكون زوين، دعموا هاد القناة شوية طلع، راه سمحت فيها والله العظيم الا سمحت فيها. تحية لكم، بسلامه عليكم، شكرا لكم.